انتم شكليات رخيصة، وبتكلم بهذه الطريقة لاني انا احترمت نفسي سنة كاملة. السلام عليكم، معكم دايلر مقطع جديد. خلونا نشوف نقروص المقطع اكبر عدد لايكات. شو الاخبار؟ شو مسوين يا جماعة؟ صباح الخير. اليوم يوم جدا جميل لاني شفتك. صراحة اليوم صحيت وما عرفت ايش اصور، فقلت دايلر ليش ما نصور فلوج؟ فكرة حلوة. عشان كذا يا جماعة اليوم بنصور فلوج، باخذكم النادي نتمرن شوي، بعدها نسولف، بعدها اقول لكم كم قصة، اطلع في الشارع مفسخ. امزح. يا جماعة الأيام الجاية عندي كمية فعاليات بشكل مو طبيعي. أول شيء بكرة عندي تدريب حق الحفلة اللي بتصير بعد بكرة، ولأول مرة بعد سنين طويلة راح أطلع على المسرح أغني. آخر حفلة كانت لي في القاهرة، بحط لكم مقطع الحين. فبصراحة جدا متحمس، ما أدري كيف بيكون الوضع، بيكون زحمة، ما حد بيجي، بيجون ناس مرة كثير، ولا بتسمعون صوت الصراصير. المهم خلونا نستعد للنادي. اول شيء نحتاجه البري وورك اوت، الشيء اللي تشربه ما قبل التمرين علشان تصير حصان. جيب لك مطارة، جيب لك موية، بعدها البري وورك اوت سي 4. انا استخدم سي 4، مش اعلان، اتمنى انه اعلان بس مش اعلان. اذا انت تحت 18 لا تاخذ الاشياء، استنى لما يصير لك 18 وعيش. بمناسبة ان يوم ميلادي جاي، خوي يوسف، تقدرون تقولون خوي الطفولة، جايني بمناسبة يوم ميلادي، اتوقع بكرة او بعد بكرة، فجدا متحمس الموضوع. احس اني بسترجع طاقة دايلر القديمة واسترجع ذكريات السعودية والرياض، فهمتم؟ فجدا متحمس. ما بتغلطنا هني ونيتشا اريغاتو. يا واد قوم يا واد، هذه كورة تلعبها كذا. اوكي يا جماعة وصلنا النادي. اللي ضحك بالنادي حقي، اوكي الحين هنا نادي، اوكي تشوفون مطعم مندي. اي نعم مطعم مندي. تخلص هنا تشيل حديد. المهم ما علينا، يلا. إذا وزن راسك 100 أنا راسي 700. فمك تناظر عمي، اقلب وجهك. زيد 18 ل 19 وما بكيت نفس الولية، لسه واقف على رجولي راجع ب50 غنية. انت بالمجال بلح وانا بالمجال. يا جماعة يا احد عنده مضاربة شيء يدق علي. زيد نفس ما رفعتهم بسهولة نزلهم، شغالين فلسفة مين هم الحوثالة، بس امهم يرمي كلام من ورا الشاشة. تخفي انت وجهك لان وجهك انت زبالة. اسمعني زين يا زبالة، دايلر انت ما تسوى نعالة. طوارض وخليج خنشليلة والسويدي، من بعد اليوم وسط الرياض هو بيتي، واللي صدق فيه خير بس يوقف بطريقي. رابر منتج ممثل وباقي كمل تعليمي. 19 سنة لما مرني بيدي، من مركزي الاستوديو رحت اسجل انا السيدي. اوكي يا جماعة خلصت النادي، خلصت من التمرين، شمة مرتني، رايحين نجيب غدا. مع اني حاولت اقنعهم مطعم مندي بس ما نفع. كافتيريا فود زين. شو ما احنا ما نقول كافتيريا. شو تقولون؟ كافتيريا هذه اللي بالمدرسة اللي يجلسون فيها. زين شو تقولون؟ نقول بوفية. المهم يا جماعة رايحين نجيب غدا، وبعدها نرجع البيت نتغدى ونشوف بعد وش بنسوي اليوم. السجن مكان غريب. دايلر اكيد غريب سجن. لا السالفة شوي اعمق من كذا. يعني انا اول ما صار لي الموضوع قلت يا ساتر، انا الحين رايح عند اقبح ناس في الكوكب، ناس بيضروني، ناس بيتنمرون علي، ناس بيغلطون علي. بس لما دخلت شفت عالم ثاني. انا ادري جلستي غريبة ومو مشغل شيء وكذا ظلام ومثبت الكام وما ادري ايش قاعد اقول. ما ادري، احس مقطع اليوم من المقاطع اللي ودي بس اجلس من غير الطاقة الزايدة والهبل واعطيكم كلام من القلب. اول ما دخلت كنت جدا خايف، واكيد بكون خايف، والسالفة ما هي جبن، اكيد بكون خايف. ولد عمري 18 سنة في مكان نفس كذا، اكيد الواحد بيكون خايف طبيعي، وخصوصا انه خايف ما يدري ايش اللي جاي بالطريق. يا دايلر كيف لما دخلت شفت عالم ثاني؟ ايش شفت؟ في هذا المكان تسمع ناس سووا اشياء، ونفس الناس اللي سووا هذه الاشياء تصرفاتهم معاك تخليك تقول مستحيل انه سوى كذا. يعني هذا الشخص سوى كذا وأذى كذا وكذا وكذا، واخر شيء يعزمني على العشاء وامشي نروح نصلي وامشي. ففي هذا المكان انت تبدأ تتساءل هذا ايش جابه هنا؟ اذا انا مهموم يخفف همي، مع انه همه
10 مرات اكبر من همي. عموما لما انا دخلت شفت عالم ثاني. اول ما دخلت كان في شخص يتكلم على التليفون، قال لي انت تدور هذا الشخص؟ انا ادور هذا الشخص؟ انا ما اعرف احد. قلت لا انا توهم جابوني هنا وما اعرف احد، لان فعليا ما اعرف احد، ماني عارف ايش قاعد يصير. فقال لي ما عليك، روح شيل فوطة، روح سنع نفسك، في واحد هندي هناك يبيع فرشة اسنان، راح اهتم بنفسك وبعدها تعال ارجع عندي. طبعا كل اللي جوا مستغربين، كيف ذا ولد 18 سنة ايش اللي جايبه هنا؟ المهم طلعت برا الحوش، شفت ناس تتمرن تشيل حديد، شفت ناس جالسين على جنب يقرون كتب، شفت ناس على جنب يلعبون ورق، اغلبهم اجانب. بس يا قديش هالمكان يخليك تاخذ نظرة ثانية عن الحياة. احس هذا المكان يناسب مين؟ يناسب اللي يستصغر الباكستاني والهندي، انه عامل او انه زبال او انه، لانه في ذاك المكان انت مو احسن عن اي حد. اول ما انسجنت كنت اسال اخوياي بالتليفون، اقول لهم ايش قاعد يقولون بالسوشيال ميديا؟ اللي يقولون الناس بتتعرض له، اللي يسوون ميمز، اللي يسوون مدري ايش. واللي ضحك في الموضوع ان الناس هناك ارحم من بعض الناس برا. اول شخص جلس معاي وخذ موضوعي وخفف همي باكستاني تقريبا اكبر مني بسنة واحدة. يعني انا موضوعي بسيط بالنسبة للموضوع. هذا الباكستاني كان صاحبي طول الفترة ديك، علمني العب ورق، يصحيني صلاة الفجر، ما له دخل بكرة السلة بس يعزز لي. وقتها كنت اقول اتمنى ان البشر تاخذ هذه الفكرة عن ذولي الأجانب، هذولي الناس اللي جايين يشتغلون بالغربة، لأن صدقني نسبة كبيرة منهم قلوبها طيبة، عكس بعض الناس تستثمر سنين عمرك فيها، 5 6 سنوات 7 سنوات، كل ريال يطلع من جيبك تتأكد أن ريال ثاني يطلع علشانه. وعادي يجي شخص حتى لو كان من أهلك يقول لك أن هذا الشخص مش كويس، تقول له لا هذا خوي ومالك حق تتكلم عنه بذي الطريقة. يمكن انت ما تعرف انا بس ما انا اعرفه. شفتم كيف بالحب يقولون الحب اعمى؟ ترى نفس الشيء بالصداقة. يمكن اللي حولك يشوفون خويك زبال، انا عارف انه اذا جاء يوم وصار الموضوع فيه تضحية، انا عارف ان خويي بيضحي عشاني، ونفس ما يضحي عشاني انا اضحي عشانه. تبونها زبد يا جماعة؟ انا ضحيت عشانهم. في شخصيات منهم وقحة لأبعد درجة. ليش وقحة يا دايلر؟ وقحة لأن بعد ما يجيبون فيك العيد وعشان هذه الشخصية قالت انت السبب، انت تخيس عشان هذه الشخصية، وبكرة هذه الشخصية تطلع وتقول أنا مسكين. أنا مسكين؟ أنت اللي كنت برا ولا أنا؟ أنت اللي عشت ذي السنة برا ولا أنا؟ أنت اللي طلعت فلوس سويت إعلانات ولا أنا؟ أنت اللي كنت تصحى الصباح على وجه أمك ولا أنا؟ والمسكين عمره ما يقول أنا مسكين. أنا الحين قاعد أصور هذا المقطع مو عشان أقول لكم أنا مسكين، لا أنا غلطت وأخذت عقابي وكان أفضل درس في حياتي، ولو ما تعلمت بهذه الطريقة كان بحياتي ما تعلمت. ليش قررت من الأساس أني أتكلم عن هذا الموضوع؟ لأني تعبت من كمية الناس اللي يكلموني بشكل يومي، دايلر متى تصور مع نيفو؟ دايلر متى تصور مع ذا سكواد؟ اي نعم يا جماعة، وصلت مرحلة بتكلم عن كل شخصية فيهم وانا عارف اني جلست هالسنة كاملة باقي متابع، باقي امشي الحوارات وانا في نار في قلبي. نبدأ بمحمد وفودز. محمد وفودز ما لهم اي دخل في اللي صار لي، ما كانوا حولي وقتها، كانوا بالسعودية، ما لهم اي دخل في الموضوع. محمد وفودز اهتماماتهم صارت غير اهتماماتي، يعني انا باقي مركز في السوشيال ميديا، هم كل واحد اللي صار يشتغل بصناعة الافلام، اللي مركز بدراسته، اللي بالتوفيق لهم. نيفو اعز اصحابي لسنين طويلة، وكل احد يعرف دايلر لازم يعرف نيفو، شخصية فعليا ترعرعت في اليوتيوب معاه. تدرون حياتي يمكن بالست سنوات اللي أعرف فيها نيفو، حياتي ما رديت له طلب ولا طلب واحد، مستحيل. أحيانا يطلب حاجة مو بإيدي إني أسويها، وعلشان خويي مستعد أقلب العالم فوق تحت علشان أسوي له الطلب هذا. هذا خويي، إذا أنا ضحيت علشانه أنا عارف إنه بيضحي عشاني. عموما وصلنا مرحلة وأنا جوا طلبت منه طلب بسيط، قانونيا ما أقدر أقول لكم إيش كان الطلب، بس كنت محتاج نواف. نواف قال لي أبشر عيوني لك يا صاحبي، أنت خويي أبشر. خلينا نقول إن الطلب هذا كان لازم يتنفذ يوم الخميس، والطلب هذا ما راح يضر نواف. يجي نواف يكلمني يوم الأربعاء بالليل، خلاص ما بقى شيء على تنفيذ الطلب. ألو عبد العزيز، معليش أنا ما أقدر أنفذ لك الطلب. بس كيف يا صاحبي؟ أنت خويي 10 سنين، أنا ضحيت عشانك، ما تضحي عشاني؟ أنا اللي كنت دايم أساعدك، ما بتساعدني بهذا الطلب اللي انت ما راح يضرك ومتأكد 100% ما بتخسر شيء منه. لا يا صاحبي، ما اقدر انفذ لك الطلب، والسلام عليكم. نواف راح السعودية وانا جوا. مين كان عندي برا؟ ما حد ولا احد. الشخص اللي كنت احسب انه يحبني
هذا موضوع ثاني، موضوع ثاني. وصدقوني لو اني انا شري كان الحين اقول لكم ايش هذا الشخص كان يسوي برا لما خيسني جوا. هم قطعوا رزقي، وغير انهم قطعوا رزقي، اول ما صار الموضوع الرزق هذا اللي قطعوه هو اللي دفع لمحاميهم. انا ساعدتكم كلكم، صرفت كل ريال باقي في جيبي علشان اساعدكم كلكم. انتم شكليات رخيصة، وبتكلم بهذه الطريقة لاني انا احترمت نفسي سنة كاملة، واشوف شخصية منهم تطلع وتقول انا مسكين. انتم عارفين انا ايش سويت، وانتم عارفين انتم ايش سويتوا. ما ابغى ال10 دقائق الجاية من المقطع تكون عبارة عن انا ايش سويت لكم، ولا اخوي الكبير اللي اصلا ما له دخل فيكم بحياته ما كان يطيقكم، بس علشان عارف معزتي لكم كان يسوي هذه الاشياء. بالنهاية قناتي عبارة عن مذكرات من وانا عمري 9 سنوات، من اول ما تعرضت للتنمر بالمدرسة كنت اشكي همي قدام الكاميرا. اذا انا سعيد اشارك لحظاتي السعيدة معاكم، اذا انا معصب اقول لكم ليش معصب. بس خلاص انا اسف، وصلت مرحلة مستحيل اراعي شخص ما راعاني، مستحيل ادافع عن شخص ما دافع عني، مستحيل اضيع وقتي على شخص ما اعطاني شوية من وقته. فهذا هو الموضوع يا جماعة. لما ارجع السعودية ما بصور مع اي احد منهم، لان كل اللي شفتوه خلاص في الماضي. وصلت مرحلة ان اللي عرفني من يومين صار يقدرني اكثر من اللي عرفني من 6 سنوات. واذا اي شخص حولي قال لي انت غلطان عشان انك نزلت ذا المقطع، انت مالك دخل. في النهاية هذه قناتي وبنزل اللي انا ابغى فيها. اشوفكم بالمقطع الجاي. سلام.